نغنيها اليوم، باش نغنيها الصباح المساء ويوم الاحد. اقبل البدر علينا ونرمر نقية طلع علينا في الجيون حطينا و25 سنة أعطينا. أقبل البدر وجس وإن شاء الله نبعثه للجلس حتى نكفن راهو علينا وربي يجبر علينا. أقبل البدر وديري والعقبة نور الدين البحيري، أمالي بحيري ماشي إن شاء الله يمشي البرج العامري. فدي السنة في التلحين بتاعها هذه يحاول الله نهبطها غدوة أداء وتلحين وكلمات مني أنا. من هنا إن شاء الله يسمعها جماعة المرناقية الكل، خاطر تو يبعثوا لكم يعطينا أغنية شعبية نعاودها لك. أقبل البدر علينا المرناقية طلع علينا في الجيور حطينا و25 سنة أعطينا. أقبل البدر وجد ونشوف. نعم، منير القروي مسار 25 جويليا، مساند الأول ال 25 جويليا ومخبر أمني في كامل أنحاء الجمهورية. تحياتي، تحية لوزارة العدل وعلى رأسهم الوزيرة ليلى جفال. كلها كنت رجل حديدي ولن تخافي ولن تخافي من أحد خلف الله سبحانه وتعالى. أنت المرأة الحقيقية والمرأة الحديدية يا سيدة الوزيرة. تحياتي إليك، تحية وطنية. من منطلق منير هذايا كل شيء اللي تعمل فيه؟ على أرواح الشهداء متاعنا اللي ماتوا، وخاصة الأمنيين متاعنا، ديوان وجيش وحرس وشرطة. وثانيا أكل الزويز الأخوة، أكل السلطية اللي ماتوا تقصوا روسهم، هذوكم حقهم مش يضيع على ربي الفوق، ربي ياخذ بحول الله حقهم. ودعوة الظالم ودعوة المظلوم مستجابة بحول الله، دعوة المظلوم حقهم ده ربي ياخذ لهم شوية من حقهم. أما تمنيت أنا اليوم راهو الشعب التونسي فرح، وخاصة أبناء الشهداء نتاعنا راهم سبحوا الأعدام رميا بالحجارة، الرصاص خسارة فيه، أما رميا بالحجارة، حجرة بعد حجرة يموتوا كاك التعذيب. أما رد بالك ربي راهو موجود وما ضيع حق حتى حد، ولا يضيع حق وراءه طالب. هذا ما زال حق. القوادة حلال؟ حلال. نعم، في عهد الرسول قول الرسول يبايعوا زعما اختلوها الرسول، لا صحيح. احنا راهي في روحك صاحب رسالة. انت نعطيك معلومة، المخبر في الدول الاوروبية راهو عنده شهرين. انا تقول انت بلغه الشارع السباب هو اللي يصب على بلاده ضد بلاده كما الاحزاب هذوك يا بطفنا كان تونس هذوك من السبابة. اما انا مجاهد لبلادي، ما تسمى سبابه، انا مخبر على الخوارم يصير لبلادي. في الدول الاوروبية يا سيدتي ونعلمك معلومة واسمع ياخذوا في مقابل من الدولة، وعندهم حصانه امنية، وعندهم الحرية الاطلاع في اي مكان يمشوا. انا تو يعرف زميلك اللي عندي كارت اي بقعة نمشي. كنت ذخرا للوطن. لا وبارك الله فيك وان شاء الله ربنا انت مبروك ونشكرك جسيم.